وسلم. أي السماء سماتنا بفتح الصاد وتشديد الميم ممدودا أي اسمها بهية جانين بضم الباء وفتح الهاء وتشديد الياء كرات وقيل بهيمة اللي جامع بزيادة الميم دبلوران بنت بسر جانين أي بضم فسكون كرات جاخنا بويته آية مازنية جتورة صحابية قيل جتورة هي أخت عبد الله بن بسر اللي جامع وقيل عمته اللي جامع وقيل خالته اللي آية وفنهم بو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي قال نجي لا تصوموا إن صومننا يوم السبت يا سبت دان صومننا إلا فيما افترض عليكم وأن سنرت واجب قدام خيستي وتاتي مليج فنان دوغا دغيا عرفا اللي هاته جبل سوغا غيا عرفا سلا سبب نقب قدن بيتامي سنلي هاول وافقوا آية فإن لم يجد يجون يون أركتنج أحدكم أحدين كيسا تكون كيسا يوني بن أركتنج آية الناس خان صومنا إن أول لا فروق أبو آية إلا لحاء عنب جتون قل عنب مليج أو ده شجرة جتون يخادم مخامليج هاي فليمضغها هاي إسيها ألم فتو دمي مخاسنا ألم فتو رواه الخمسة حديث عن خمسة دات باسي كان نقاد في الكبرى خيستي آية ورجاله يجور رجال نديث خناثكات جتون من مورج لا أنه يجون ديث خناتج مضطرب جتون نقاد سن النساء ولا تاد مليج وقد أنكره مالك نديث عن إنكار مالك إمام مالك إنكار قال أبو داود أبي داود نجي وهو يجون إني حديث نخم سوق النسخ مالج قال الألباني يجون كان نعم في الرواية كيجد ولعل يجون دليل النسخ عنده دليل النسخ رئيس برتج آية كان نعم نقاد أبي داود ربانا قاي حديث أم سلمة الآتي يجون حديث أم سلمة راح دي مخنا آية خنجي آية مال جت ميبو آية إلا لحاء نبي اللحاء بفتح اللام وكسرها يجون ممدودا آية كان نعم أشرك قول لا يجون والعنب يجون بالكسر ما ثم الفتح كراته آية كان نعم نقال ثمر معروف جانين قبل فليمضغها من باب نصر وفتحها أي يطعمها هانيات فرو للفطر بها يجون يصير فرو دافجت يجون قال الترمذي ومعنى الكراهة يجون في هذا أن يختص الرجل يوم السبت بصيام صومنا يا سبت لا خبت يسود بانج لأن اليهود يهودات يعظمون يوم السبت يا سبت لا خنا قدسان ويوم مالجين ويوم سبت جامي شرعوا يا كانت درب باسني دي تنفوا قويات إنسان كسم مكرما يا سبتي قلت ويدل على هذا المعنى يجور الحديث الآتي ركعت الشام أنا خنا رت يجور أكجنون حديثنا كون أما في بكرة كون منسوخ جيني كون أنكار قدامي شيء قرون حسن سيوم جيم ملء ودي قرين حسن خجيني جر ودي قرين أمو ضعيف خجيني جر حديث مخناو أكجنون حديثنا كون أما دولة برسنسون متفقون عليه إخا تقليل ذاتي يجون قب ممتع مسترات كنا مو وردا قبله ودون أشتى والإيجاد والمرتنية تربان تكبايدا كفاد يبتة تروفتي مرين تاجرا هاي حديثنا كون دورا حديثنا جمي والقروراب والدورا أبات وراب كمال جنة رتبان إنسان صدركان إنسان تكتوقب صدركانو تكنتاني مالي بولد ديوان قبله في تقليل ذاتي في قبله والمتون ديماني جمع والقرون دنداني جنة مال جنة بين عليه الصلاة والسلام أتسمين أنت غد برسومون فيت عن جناني إن فدوا جنانين ويان إني برسومون فيت عجين سني ويان رامبودا تدوني فيت عجين سني ويا خم سبتي لبان تنافو مال جنار صومنون نجرتي جناني قبل صوم ميغوان جنان لالاغا أنا رسول الله قال لا تصوم يوم السبت أي في أي حال في أي حال أي في حال من الأحوال كيست سواء كان منفرده أو مضافا أو كان موافقا بيوم عرفه وجا قداس اللي والوافق أو عاشوراء اللي والوافق إلا فيما افترض عليكم كصوم رمضان وكقضائه صوم رمضان قضاء فباسيو تاتمل وكصوم النذر والكفارة وكل ما ليس يجر بفرد وليس يدخل في النهي وأن فردين تين هندنوه خنا يلا سنتي يجر وفي الحديث مسألة على ما جرى يجورا مسألة تحريم صوم التطوع صوم التطوع حرام تهجر في يوم يا سفتي راخي ومسألة ما يفطر به يجورا من لم يجد رطب أما نمني
وان التراتبين أركدين مالف وان التفور خنار ما كيس ترجعنيها والتمرين والماء تمرين بشان كان أركدين فإن لم يجد مالجي سنة التعبروج رواه الخمسة ورجال ثقات إلا أنه مضطرب فإنه جاء من رواية عبد الله بن بسري عن أخته السماء وقيل يجر عن عبد الله وليس يجر فيه ذكر أخته ننجر وليست يجر هذه آية كان النام بالا رام كان النام بعلة قادها رامتي فإنه صحابي يا جنة فقد أنكر مالك وأبو داود آية هو منسوخ فلعل وأكس جنين أن حديث نساء حديث أم سلمة على حسن جنة وفي النيل فإنه يجر قبل قال فكأنه يجر أخذ من كون النبي صلى الله عليه وسلم كان يجب يجر موافقة أهل الكتاب آية موافقة أهل الكتاب أول الأمر آية ثم في آخر الأمر مو قال خالفوهم جيجر فأنه آية فكأنه يجر أراد أن الناس يجر عن صومه كان يجر أول الأمر حيث كان النبي صلى الله عليه وسلم يجب موافقة أهل الكتاب يحب موافقة أهل الكتاب ثم كان آخر أمره صلى الله عليه وسلم مخالفتهم تهجم مخالفتهم فهذا يحتاج إلى دليل تاجم لأنه يجر من شرط النسخ أي علماء تاريخ بكم وأن الناس يجر كان متأخر عنه كان خشار خوني خشار سنرى بوداني دفونا خشار سنرى والذي صحيحون أما تزرع والنار كان تحريم الصوم يوم السبت غير الفرد سواء كان النار مفردته أو مضافته فإن قلنا يجر فإنه يحمل على من لم يوافق عادته يجن فيرد علينا قوله صلى الله عليه وسلم فيما افترض عليكم جي وقال بعض العلماء لا تصوموا يوم السبت قصدا إسا وهذا تأويل فاسد جنان جيسان وقال بعض العلماء يجر فإن وافق يوم عادته يجر كيوم عرفة فإنه ليس كان لا يسمى يجر بيوم السبت بل يسمى كان يوم عادته فهذا بعيد ججور جاب تنافم الجنان رينوت أتريدين حديثة رفضين أتريدين أن تصومي غدا كجينسوني إسين قيا جمعة بيجا خيسا خسرت خلي صومنته خمسة دبرسان صومن وياهم مثلا ما خروف برو صومنا سبت برو صومن وجن صومنتا سنلله صومن هاي كاستا تخرج قيا جمعة بيجا خيسا خبز إيش تومن جرو فور كرته حديثين درانو حديث متفق يكون حديثين فيفو أكنا جرا هيجا ولما والدرن أبتشون دنداني يجنن برخنا يجور وعن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي جاء أكثر ما كان يجون الرد وأنت يصوم خصوما من الأيام قيو ونرى يوم السبت يجون قيا سبت تجاب برسو ويوم الأحد يجون قيا الحدات يا الحدات صومنا وكان يقول نبي ربي خجوت إنه ما يسلمان يوم عيد جتون يا لماني دات المشركين جتون مشرك توتاب وأنا أريد أن نفدان خالفهم سان خلفون دام فداج سيدات ودي سودي سبادي سباس وصوم ابن خزيمان سيجيني وهذا لفظ وهذا الذي سقطونا يجون تنين ست الروبة اللفظ يجون لفظ ابن خزيمان لا تجاب لنسون والحديث ضعيف جنن حديث ضعيف مالك ضعيفته إلا ضعف ساو مال لأن فيه محمد بن عمر تقو كي سجرا فإنه وجه لا يعرف حال لسان بكم مجهول الحال جانين مجهول العين متي مجهول الحال وكذلك يجب خنار رويجا وكذلك يجب حديث عائشة الذي كان كان النام بمقابلته وهو الذي يجب استقبلناه آنفا في الطاعة ذلك كيساسني هاي كان النان نقال ولم يبق إلا أمومات الأخرى يجون منها حديث جويرية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها يوم الجمعة جويرية كان جيلا يوم الجمعة عصمت أمسي كليس ومنت جنان قالت الله جتين ألا تريدين أن تصومي غدا برسومن فيتا جنان كان النان نقال فالغد هو يوم السبت نقاهي ما جتين لا لكن صومن فدو يتين أكستا تفريق هاجين جتو كان النان نقال من زونا النبي صلى الله عليه وسلم صوم يوم الجمعة يجون إلا يوما قبله ويوما بعده يصوم من رواه ابن ماجه يجون وصححه كان وصححه الألباني في سيد أبي داود خشتي فاليوم الذي بعده يجون هو يوم السبت ومن آية أنه كان يصوم شعبان كله رواه البخاري وخمسة وفيه يوم السبت ومنه يجون أنه يجون أمر بصوم المحرم وفي يوم السبت كيسجر وقال يجر من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان يجر كصيام الدهر تهجر رواه مسلم وقد يكون السبت يجر فيها سبت وأمر الناس وأمر بصيام أيام البيد تمر وقد يكون فيها سبت كيسجر كان النان نقار مثل هذا كثير وهذه العمومات تدل على جواز صوم التطوع في يوم السبت كيسجر دللتي